الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص سقوط ضرس الميت في المنام إشارة إلى حاجة الميت إلى بعض الدعاء أو الصدقات له، والله أعلم. كذلك إذا رأى الحي أن الميت يسقط ضرسه في المنام إشارة على تورط هذا الشخص الميت في الذنوب والمعاصي قبل الموت، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. كذلك تشير أن هذا الشخص الميت قبل الوفاة كان عنده بعض اضطرابات ومشاكل في حياته وشعر بالحزن الكثير قبل موته، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن ضرسه يتفتت ويسقط في حجره في المنام إشارة على طول العمر لهذا الشخص، والله أعلم. كذلك إذا رأت الفتاة العزباء أن ضرسها تفتت وسقط في حجرها إشارة أن هذه الفتاة سوف تحيا حياة طويلة في الحياة الدنيا، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أسنانها الأمامية تتفتت تكون إشارة أن هذه الفتاة تعيش عيشة منعزلة، يعني عن الناس، عيشة لوحدها، والله أعلم. إذا رأى الشخص أن ضرسه يتفتت ويسقط على الأرض يشير أنه سيفقد أحد من أسرته الأيام القادمة أو يموت عنه أحد أفراد أسرته، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يقوم بخلع ضرسه المسوس بيده تكون إشارة على محاولة هذا الشخص من التخلص من الاضطرابات التي كانت في حياته، والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء في منامها أنها تقوم بخلع الضرس المسوس بيدها تكون إشارة على تخلصها من بعض الاضطرابات وإقبالها على فترة جديدة هنيئة في حياتها الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة.